صباح الخير حبايب قلبي او مساء الخير وقت ما بتشوفوا الفيديو. يلا فيديو جديد النهارده ان شاء الله. تعالوا قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا نصلي على اشرف الخلق سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى اله واصحابك اجمعين. صباحكم كله بركه وخير وسعاده وفرح وراحه بال. لايك بقى وشير وسبسكرايب لحب بيتك مع رشا، وتعالوا نشوف الفيديو بتاعنا النهارده هيمشي ازاي. وما ننساش كمان دعوه حلوه كده لاخواتنا في غزه وفلسطين، وكمان ندعي لاولادنا في الثانويه العامه اللهم اجبرهم جبر يتعجب منه اهل السماء والارض اللهم امين. هم وبنتي وكل اللي زيها اللهم امين، ويسهل عليهم الصعب يا رب. النهارده بقى ايه؟ قلت ايه؟ انا صاحيه بدري طبعا، خلاص بقى دخلنا في الصيف، واحلى حاجه في الصيف ان احنا بنصحى بدري. تمام. فبنتي كانت نازله درسها من 7 الصبح، فقلت بقى الحق قبل ما تيجي اصور الاوضه دي. يا جدعان من العيد مش عارفه ادخلها، يعني هي بتمشي في وسط النهار بترجع، يعني مواعيدها اصلا مش متوافقه معايا، ان انا مش عارفه ادخل الاوضه بتاعتها. تمام. فقلت بقى ايه، الاوضه مكركبه قوي، كتب هنا ومذكرات هنا، لدرجه ان في الارض هدعان او ربنا. فقلت بقى ايه، لا خلاص اما اعمل كده داخله فيها انفضها، وعايزه انقل السرير من مكانه. مكانه مش مريحني. بصوا بقى الحته اللي جوه دي، بصوا في الارض كتب. عايزه اقول لكم على الكرتونه دي فيها السخان الكهرباء بتاعي، عشان انا مركبه دلوقتي سخان غاز. فهنا انا مش لاقيه له مكان بصراحه، جيت احطه تحت السرير ما نفعش عشان هو كبير، فما دخلش تحت السرير كتير كده، فاهميني طبعا. ف طبعا رحت حطاه هنا ومغطياه، ورحت ايه حطيت لها عليه كتب، لان التربو ده كله مليان كتب. انا عندي ابني كمان في اولى ثانوي بيمتحن، يا رب كده يسهل له الصعب وينجحه هو وكل اللي زيه اللهم امين. قلت بقى ايه، اسوي الدنيا كده، انقل لها الكتب كلها على الكرتونه ديت، على السخان يعني. وانا بقى طلعت طبعا البطانيه والمخدات على الشباك بتاعها. وقلت بقى ايه، الم الكتب في جنب، وامسك بقى ايه الاوضه انفضها، اشيل السجاد ونمسح مع بعض كده ونعطر ونخلي ايه الاوضه حلوه كده، علشان لما تدخل تذاكر يبقى الدنيا معاها مفيش كركبه. الكركبه دي اصلا بتدي طاقه مش حلوه. فانا بقى ايه، انتهزتها فرصه ان هي خرجت بدري للدرس، فقلت بقى لا خلاص، لان طبعا مواعيد الدروس بتاعتها كلها متلخبطه، اللي بيحط ميعاد بمزاجه، اللي مش عارفه ايه، والله العظيم ما بيعملوش حساب الولاد خالص. فطبعا يا عيني بقى على ما بتظبط مواعيد دروسها التانية وكده. المهم في الميعاد ده بقى هي نزلت بدري الساعه ايه، حوالي 7:30 8 كده. تمام. بصوا السجاد اللي في الارض ده انا كنت لماه، زي بصوا اهو هوريها لكم زي ما انتم شايفين كده، عايز تغسل ان شاء الله. هنعمل مع بعض روتين كده غسيل السجاد. هغسل مشيات بس بصراحه، بس انا مش هقدر اغسل السجاد الكبير، بيبقى تقيل قوي عليا وبيتعبني، فهنزله للدراي كلين. والمشيات هتبقى سهله كده معايا، هغسلها جوه في الحمام. تمام. صليتوا بينا على الحبيب المصطفى. حطي لايك، بصي بقى حطي لايك، انزلي كده وحطي لايك. واللي اول مره تشوفي القناه حبي بيتك مع رشا، ما تنسيش حطي لايك واضغطي على الاشتراك اللي بالاحمر من تحت، واختاري الكل عشان يوصلك كل فيديو بنزله يا ست الكل. يلا بينا بقى كده. انا جبت زحت السرير كده، هكنس من حواليه، هكنس الارض ومش عارفه ايه، وهظبط السرير. إيه انا غيرت اتجاه السرير، انا عايزه السرير يجيلي بالطول، والله ما انا عارفه. والله يا جدعان ما انا عارفه، انا غيرته ولا لسه ما غيرتهوش ولا عملت ايه؟ بتهيألي لسه، ايوه لسه ما غيرتهوش. انا هغيره دلوقتي تقريبا، والله ما انا عارفه يا جدعان، غيرته يا جدعان ولا لسه؟ ايوه انا كده غيرته. اه غيرته، هظبطه بقى كده، هتني المراتب وانفضه، وابدا بقى اعدل الملل بتاعته، لان انتوا زي ما انتوا شايفين هي كانت طالعه لبره كده، فانا هبدا ادخلها لجوه عشان ما تخبطش حد ومعدي ولا حاجه إيه توجعه يعني. فانا بقى هبدا اظبط كده زي ما انتم شايفين الملل، واعدل السرير. بص بنتي هتيجي من بره تقول لي ارحميني يا ماما، كل شويه تغيري لي نظام الاوضه. مفيش فايده، من وانا في شقتي القديمه وانا على كده، كل شويه مودي يتغير، ادخل اغير اي حاجه في الشقه. خلي بالكم التغييرات دي حتى لو حاجه بسيطه بتغير من المود بتاعك. وفاهميني بقى، فاهميني طبعا، اللي زي كده اكيد فاهمني يعني. تمام. حطي لي بقى لايك، حطي لايك، ما تنسيش كل شويه افكركم كده تحطوا لي لايك. طب اكتب لكم على الفيديو حطوا لي لايك. طبعا انا بهزر طبعا، براحتكم اللي تحبوه تحطوا لايك، تشاهدوا من غير لايك، بس يعني فضلا يعني لايك علشان بس الفيديو يقترح. انا بشكركم طبعا جدا جدا.
في تفاعل اكتر من الاول الحمد لله. وبشكر جدا وبرحب بكل الناس الجميلة اللي دخلت القناة الفترة اللي فاتت. شرفتوني ونورتوني وجوه قلبي وفوق راسي طبعا نورتوا قناتي الصغيرة اللي ان شاء الله بفضل ربنا وبدعمكم هتكبر وتبقى قناة كبيرة. شكرا جدا طبعا على كل التفاعل وعلى اللايكات وعلى الاشتراكات، بشكركم جدا جدا. بصوا بقى هنفض بقى كده السرير وظبطت المرتبة وظبطت الملل. تعالوا بقى نفرش السرير. عايزة اقول لكم انا طلعت الملاية دي وقلبت الدولاب على الكيس الصغنن بتاع المخدة الصغننة، راح فين مش عارفة. مش عارفة حتى وانا برص الدولاب لما نقلت قعدت. انا بحب الف الملاية، بحب احط جواها اكياس المخدات عشان ما تتوهش مني وانا بنقل بقى وبطلع حاجتي. مش لاقيه في اكياس كده ضايعه، طب راحت فين؟ طب مش عارفه بقى، مش عارفه. فقعدت ادور كده على كيس يمشي مع الملايه، ما انا مش هرمي الملايه عشان كيس مخده يعني. بعدين دي عندي من زمان جدا، فيش نفس القماش عشان اروح اعمل كيس يعني. فيلا حلوه هحط بقى اي كيس اي كيس بقى مشي نفسك بيه يا رشا. تمام. تمام. هفرش بقى كده السرير وايه واخليه. بصوا بحب الملايه دي قوي رغم انها قديمه مش جديده يعني. مش هقول لكم من سنه، ده من اقول لكم من كام سنه يا ولاد. والله لا اقول لكم، استنوا عليا كده. من اكتر من 10 سنين او ربنا، من اكتر من 10 سنين كنت وانا جايباها وانا لسه في انا ما كنتش يعني انا متجوزه في بلد تانية غير بلدي اللي هي اسكندريه. انا كنت متجوزه في بلد تانية، فانا كنت جايبه كان اياميها عندي سرير واحد بس، ما كنتش لسه جبت غير شهد يعني. كانش معايا غير بنتي شهد وكنتش لسه جبت محمد. فانا كان عندي سرير. وانا فاكره ان انا جيت اشتري الميلاد، كانت الميلاد قبلز اتنين يعني. فانا كان عندي سرير وسلفتي كان عندها سرير، فاحنا جبنا الطقم مع بعض وهي خدت واحده وانا اخدت واحده. وفي ملاية تانية نفس الكلام يعني، فاهميني؟ ف ما عنديش بقى التانية يعني بتاعتها. هي سلفتي خدت ملاية وانا اخدت ملاية. فما فيش بقالي كتير قوي، انا بقالي كتير سايبه بيت العيله يعني والبلد وقاعده في اسكندريه يعني. اقولك اكتر من 10 سنين، بس والله العظيم الملايه جميله وزي الفل. بصوا عامله ازاي يعني بذمتكم، اللي يشوفها يقول بقى لها 10 سنين بس. وربنا لا قلب الدنيا على كيس المخده او ربنا. فلقيت بقى الكيس دوت كده فيه دباديب ومش عارفه ايه. قلت طب انا هلبسه بدل ما اسيب المخده كده، على بس ما ادور على الكيس البسه اي كيس وخلاص. بس هو طلع ضيق، فهو انا هشيله يعني. انا بس بحطه دلوقتي مؤقتا كده، عايزه انجز نفسي. لكن انا بنتي مش هتعرف تنام عليه يعني، فانا هشيله. تمام يعني اهو في ماشي الحال معاه يعني. تمام. تمام. إيه طبعا هي بكيس مخده واحد، فانا الكيس التاني المخده التانية ملهاش كيس فشلتها اصلا خالص يعني. لان مش كل الملايات عندي ليها كيسين مخده كبير. تمام. تمام. هشيل بقى المفرش اللي على الديب فريزر دوت. لقيت وانا بشيل كده تقريبا الولاد لما بتيجي تشرب حاجه بتحط كوبايه يعني. ممكن محمد يدخل يتكلم مع شهد شويه وفي ايده كوبايه عصير، في ايده كوبايه شاي جه حاططها. هتلاقوا مش عارفه مية مش واضحه دايره كده معلمه على الديب فريزر. فقلت بقى إيه لا اما اغسله يعني، امسحه واجيب الليفه كده واغسله من بره. تمام. وهنا كمان مكان ما كنت بنقل كنت لفه الديب فريزر باللزق عشان الباب يعني ما يتفتحش وهما بيشيلوه ولا حاجه يجروا له حاجه. فكان اللزق معلم، فقلت بالمره كده اغسله يعني. انا سايبه الديب فريزر مع شهد في الاوضه. تمام. تمام. هفصل بس الكهرباء كده عشان انا يعني كل حوادث يا جدعان او ربنا كل حوادث. هغسله كده بس من بره، مش هعمل حاجه من جوه. هو من جوه اصلا نضيفه زي الفل، وانا كنت غسلاه معاكم في شقتي القديمه وهو نضيف يعني، مش محتاج ان انا اغسله تاني. فاكرين شقتي القديمه؟ وربنا ما انتوا فاكرين، اذا كان انا مش فاكره. يلا نمسحه بقى كده من الصابون كده مسحه حلوه ونمسح بقى من فوق. من فوق بقى فيه كده زي مكان الكوبايات اللي بيحطوها كده وهم شاربين حاجه بتبقى معلمه، او هو تقريبا اتكب عليه حاجه. عايزه اقول لكم نزلت خلصت الروتين ده
وقلت انزل ايه، البت شهد عايزه تاكل فسيخ. ما احنا يا بنتي لسه واكلينه، انا بنتي دي لو اكلتوها كل يوم فسيخ هتاكل يعني، مش عارفه في ايه، بتعشقه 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 يعني. تمام. فقالت لي لا ماما، انا كنت ايه هعمل كفته كده واعمل شويه مكرونه وسلطه وبطاطس محمره. تمام. قالت لي لا. بعد ما طلعت اللحمه قالت لي لا ماما دخليها. بصراحه انا ما دخلتهاش، لان انا في دماغي ان انا حتى لو جبت فسيخ هجيبه واخليه لبكره، وايه واعمل النهارده شويه كفته كده ومكرونه، فانا ما طلعتهوش، ما دخلتهاش اقصد الفريزر. تمام. فايه فنزلت قلت خلاص هروح اجيب الفسيخ لبكره، وكده كده الكبه بتاعتي ايه اللي هو المحل اتصل بيا وقال لي تعالي خديها هي خلصت. فقلت بالمره كده اروح اجيبها، مشوار واحد بقى، بدل انا ما بحبش انزل كتير يعني، فمشوار واحد اركب واروح اجيبها واجيب الفسيخ بالمره ايه لبكره واريح بكره ما انزلش. حلو الكلام، حلو الكلام. ونزلت ودبيت المشوار على الفاضي، او ربنا اروح اجيب من اللي انا بجيب منه فسيخ الاقيه قافل. انا بصراحه ما بحبش اغيره، انا غيرته مره واحده وحرمت. حرمت ان انا اغيره. هو بصراحة نظافة وطعم حلو جدا، ولا حادق ولا عادب، مظبوط ملحه. فلقيته قافل، فرحت بصراحة راجعة بقى، جبت شوية طلبات تانية كده، جبت بطاطس لان كل ما انزل بجيب بطاطس بصراحة، لان انا عندي، بس قلت ايه ازود كده شوية. طبعا ما جبتش كتير، انا جبت 3 كيلو، قلت ايه عشان دراعي وكده مش هقدر اشيل كتير. فقلت ايه بقى ايه هجيبهم بركنهم يعني. البطاطس اليومين دول حلوه قبل ما تدخل بقى على البطاطس المسكره وكده، وما نعرفش نجيب بطاطس يعني. فكل ما بنزل كده بجيب شويه، كل ما بنزل بجيب شويه وبركنهم، مش هتخسر يعني، ولا بتبوظ الحمد لله ولا اي حاجه. بحطها تحت الحوض كده واسحب منها. تمام. مسحنا بقى كده التربو زي ما انتم شايفين، وهروح بقى ايه امسح اكنس كده، الم الترابه اللي في الارض. طبعا اكيد هيطلع تراب، لان انا بقالي كتير ما عملتهاش يعني. بس شهد كانت ساعات تروقها من على الوش، انا ادخل اروقها من على الوش واكنس كده وخلاص. تمام. تمام. قولوا تمام، قولوا تمام، قولوا تمام وحطوا لي لايك. بصوا بقى، نزلت المهم ما لقيتش الفسيخ. طب اعمل ايه؟ طب اجيب عيش بلدي اللي هو بالرده ده واعمل الكفته سندوتشات كده وبطاطس وطحينه وخلاص، ولا ايه؟ فضلت طول ما انا ماشيه وقفت قدام العيش كده، بعدين ايه رحت ماشيه قلت لا، ما هعمل مكرونه، لسه عامله لهم الكفته في سندوتشات وهيقعدوا يقولوا لي إيه انا اسفه يا جدعان، ما اقصدش اقفل في وشكم الباب وربنا اسف، ولا قفل لوحده. المهم قلت بقى ايه انا لسه عامله لهم سندوتشات كريسبي، وعامله لهم قبليها سندوتشات كفته وبطاطس محمره ومش عارفه ايه. فقلت لا يا بنت مش خلاص بقى اعملهم كفته. اه كفته برضه، واعملي شويه مكرونه سباكيتي كده، واقلي شويه بطاطس، والحمد لله شويه سلطه. تمام. وده اللي انا رسيت عليه النهارده. بس عايزه اقول لكم بقى ايه، انا نزلت الساعه 2:30، انا خلصت روتيني وتمام والدنيا حلوه، ونزلت الساعه 2:30. تمام. قلت ايه اسيب الغساله شغلتها معاكم، وقلت اسيبها شغاله، وقلت لابني انا النور بيقطع عندي الساعه 3، غيروا لي ميعاد انقطاع النور بقى من 3 ل 5، علشان انا جنبي حواليا يعني في كذا مجمع مدارس و... وفي امتحانات فاهمين طبعا. فقلت بقى ايه ان انا اللهم صل على سيدنا محمد، مالي مش مركزه ليه. فقلت بقى لابني كان هنا في البيت، فقلت له اول ما الغساله تصفر اطفي بقى الموتور ومش عارفه ايه وانا نازله. قلت هنزل على ما اروح بقى اجيب الكبه والف في السوق مش عارفه ايه، هاجي والنور جه يعني. لا ما غبتش بقى، ما غبتش. انا ما لقيتش اصلا الفسيخ، لقيته قافل. ورحت جبت الكبه، وجبت بقى ايه لقيت الطماطم حلوه جدا، التلاتة ب10. رحت جايبه والله جميله جدا يا بنات وجامده، استغربتها اصلا. برضو للاسف ما قدرتش اجيب كتير عشان الشيله عليا كانت هتبقى تقيله يعني. جبت 3 بس، وجبت زي ما قلت لكم 3 بطاطس، وجبت كيلو واحد بس من الخيار، وجبت مكرونه بقى وكده، ورحت طالعه. ماشي. انا عندي شويه مكرونه قلت ازود عليهم كده كيس مكرونه وايه، وما كترتش الحاجات عشان خفت ان انا اجي الاقي النور لسه ما جاش، واللي حسبته لقيته. جيت لقيت انا نازله 2:30. تمام. انا قلت هقابل ماما ولا حاجه هروح لها، بس انا كسلت بصراحه لاني ركبت علشان انزل قدام البيت. تمام. تمام. المهم بصوا انا خلصت هنا الاوضه زي ما انتم شايفين بقى، هعطرها لها كده وعايزه اقفلها لها خالص، عشان ساعات كده بتقعد تقول يا ماما في دبانه، يا ماما في ناموسه، ما اعرفش بيجولها منين. بس انا قلت بقى ايه هقفلها لها خالص واقفل باب الاوضه. هنا بقى انا طلعت قلت احط الغسيل في الغساله زي ما قلت لكم.
المهم اما جيت لقيت النور قاطع، يا نهار اسود انا هطلع السادس يا جدعان. وقفت كده قلت ابص اشوف الساعه كام، لو فاضل ربع ساعه والله لا اقعد في المدخل تحت إيه على ما ايه، على ما النور يجي. المهم النور ببص لقيت الساعه 4:10، لا كتير قوي. رحت بقى واخداها واحدة واحدة واريح على السلم واحدة واحدة والحمد لله طلعت يعني بسلام. هنا بقى انا حطيت الغسيل وهسيبه يشتغل زي ما انتم شايفين. انا وصلت معاكم لنهاية الفيديو، بحبكم في الله، ربنا يديمكم نعمة في حياتي جوه قلبي وفوق راسي. طبعا مشرفيني ومنوريني في قناتي المتواضعة حب بيتك مع رشا. ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد بنزله. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، يا رب اكون عند حسن ظنكم. السلام عليكم ورحمة الله.